هذا دابا تقريبا عندي والله الا جايه وقيله 3 سنين. شوفوا الربيع مع عرفتي فيها الحوض مصير، عرفتي هاي. السلام عليكم، كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. اليوم غادي نمشيو نجيبوا واحد شويه الزيت، بما ان دابا هذه الوقيته ديالها. حنايا كيف كتشوفوا هذه هي الدخله ديال المدينه ديال قلعه السراغنه. الحق ما غاديش نجيبوها من قلعه السراغنه، غادي نمشيو لواحد المدينه اخرى اللي هي سميتها العطاويه، وخليوكم معايا في الفيديو. كيف كتشوفوا معايا دابا حنايا خلينا دابا المدينه ديال القلعه مورانا. المهم هذه هي الخرجه ديالها. احنا غادي نمشيو نيشان دابا ان شاء الله للمدينه ديال العطاويه اللي حتى هي معروفه بزاف بالزيت ديال الزيتون. ودابا كيف كتشوفوا معايا غادي ندوروا على يدنا اليسار، غادي نخليو الا مشيتو نيشان غادي تمشيو للمدينه ديال مراكش، وغادي ندوروا حنايا على يدنا اليسار باش غادي نمشيو للمدينه ديال العطاويه ان شاء الله. انتما كيف كتشوفوا حنا درنا دابا من هنا وغادي نكملوا نيشان حتى نوصلوا ان شاء الله للمدينه ديال العطاويه. وهاد البلاصه خلاص راه كيف قلت لكم راه معروفه دابا بزيت الزيتون. تبارك الله غادي يبانوا لكم في المناظر هكا اللي غادي نصور معكم باللي الطريق تبارك الله كتكون عامره بشجر ديال الزيتون. كيف كتشوفوا معايا حنايا هنايا دخلنا ديال العطاويه، حنا وصلنا ليها. كاين هنا واحد الواد غادي نكملوا دابا حتى نوصلوا لحدا دوك المعصرات فين كيكونوا واحد الجهه كيكونوا عامرين فيها المعصرات. كاينه معصره حدا معصره في الطريق ديال المنات. دابا حنايا دزنا وحده السوق لقيتهم. انا ما كانش في راسي بلي العطاويه عندهم السوق الاسبوعي كيكون نهار الخميس. المهم انا قلتها لكم باش شي نهار شي واحد يكون جاي لهنايا نهار الخميس يدير بحساب السوق. حنايا دابا غادي نمشيو لدوك المعصرات اللي كاينين هكا اللي في طريق البنات، كاينين تما موجودين كثارين. دابا غاديين في الطريق ديال دمنات باش غادي ناخذوا الزيت من عند دوك المعصرات اللي كيكونوا في الطريق ديال دمنات. المهم هي راه قرابين المعصره العطاويه، كاينين تمايا كثارين. دابا خليكم معايا في هاد المناظر اللي غادي تشوفوا معايا. هنايا خلاص غتشوفوا غير الزيتون. هنايا كيف كنقول لكم تبارك الله كاينه هنايا زيت كثيره، زيتون كثير. هنايا المنطقه معروفه بالزيتون. ملي غادي نوصلوا ان شاء الله للمعصره غادي نصور لكم شويه.
كيف كتشوفوا معنا حنايا كيف قلت لكم الطريق تبارك الله عامره بالمعصرات ديال زيت الزيتون، كيكونوا وحده حنايا غادي نوقفوا عند واحد السيد هنايا غادي ناخذوا من عنده الزيت. هو راه عنده كلشي، كيدير الهريسه، كيصاوب حتى الزيتون الطبيعي، كاين الزيتون اللي بغى يتقدا الزيتون هكاك ويديه يصاوبو في الدار، عنده الهريسه كيف قلت لكم، الملحه كذلك، الملحه اللي تدار هكا في داك في الزيتون اللي كحل عنده هو الملحه خاصه بها تكون هكا شويه غليظه. راني ناخذها من عنده ديك الساعه نوريها لكم ان شاء الله. انا من بعد ما رجعت من المعصره خدينا داكشي اللي قسم الله ديال الزيت البلديه اللي غادي دوزنا هكا العام ان شاء الله، وجيت نوريكم اشنو خديت من عنده. المهم قبل ما ندوزو لهاد الملحه وهاد الهريسه، خديت هنايا الزيتون خضر لقيتو تيبيعوا هكا، اللي بغى هكا بدونات مصاوبهم مريقلهم، غير هما مشقوقين ما فيهم لا ملحه لا حتى شي حاجه. كتشد انا غادي نصاوبو معكم، النص غادي نشقو والنص غادي نفرشخو. وهنايا خديت، هنا غادي يبان لكم زيتون كحل اكثر من الزيتون، هنا راه ملي كتقطعات ليا هنا غادي يبان لكم زيتون كحل اكثر من الزيتون الخضر، حيت انا تيعجبني بزاف الزيتون كحل على الزيتون الخضر وهذا كيطول تبارك الله. المهم هذا الزيتون الكحل غادي تا هو غادي نشدو، غادي نقيه وغنديروه في بيدونه. هذا خلاص ساهل في التحضير ديالو، غادي نديروه في بيدونه وندير له الملحه ديالو وصافي، ونخليه هو تيطلق داك الماء ديالو داك كنقولوا ليه المرجان. مره تنبقاو نقلبوه، مره تنحركوا داك البيض حتى كيحلى لينا. من بعد ما تيحلى كنشدوه كنغسلوه وكنديروه يتشمش ينشف شي شويه واحد، المهم على حسب الشمس، الا كان الشمس قاصحه كنديروه غير واحد العشيه، كان الشمس شويه بارده تنديروه واحد اليومين حتى كينشف. المهم ما نشفوش بزاف عاود باش ما يجيش ناشف بزاف. المهم هذا غادي ندوز غادي نقيه وغادي نوريكم الملحه اللي قال لي داك السيد هو نيت كيبيعها، هي والهريسه. عنده واحد الهريسه عرفتي غزاله، غتشوفوني انا درتها هنايا في القرعه وعمرت عليها بالزيت بلديه، عرفتي واحد الريحه. انا ما لقيتش عنده تقادات، عنده الهريسه الحمراء راه وصيتو عليها قال لي عاطو بجد ونصيفطها لك. شوفوا الربيع مع عرفتي فيها الحامض مصير، عرفتي ها هي شوفوا الحامض مصير، عرفتي غزاله. المهم انا شديتها درتها هنايا في القرعه وعمرت عليها بالزيت البلديه ونديرها في الثلاجه. هنايا الملحه تشوفوا قال لي، حيت ملي شافني خديت الزيتون كحل قال لي واش بغيتي تصاوبيه انت؟ قلت لي قال لي انا نعطيك الملحه ديالو اللي كتجي خير خاصه ليه. شوفوا كي دايره بحال غير مهرمشه، شوفوا بحال دوزتيها في شي هاشوار ولا شفتوها هي راه غليظه، ما عرفتش كتبان لكم ولا لا. شوفوا شحال غليظه. قال لي هذه اللي ديري ليه هذا لهاد الزيتون كحل. انا صراحه مولفه تنديرها غير ديك الملحه الاخرى، بالحق كندير ديك الملحه الغليظه، ماشي غليظه. المهم هذيك اللي كتباع في الحانوت، ماشي ديك الرقيقه اللي باش تنطيبو، هذيك اللي مولفه كندير بها.
صافي هادشي اللي خديت من عنده، الله يجعل البركه. وصافي دابا غادي ندوزو باش نوريكم كيفاش تنوجد الزيتون. ها هو الزيتون ديالي الكحل راني بديت نعمرو، راه تشوفوا هنايا راني خويت شويه، بغيت نحيد لكم كاع هذه. خويت واحد شويه ديال تقريبا خويت حتى لهنايا ديال الزيتون، وزرت شويه د الملحه. دابا زدت واحد شويه وغادي نعاود نزيد الملحه. انا هنايا تنعاون شويه بالدواز حتى ندير البيدو هكا 5 يطرو. نتوما الا عندك غديروا بيدو واسع صافي انا غادي ندير ما تحتاجوش زعما الدواز. صافي غادي نعمر هكا داك الملحه ديالي مع الملحه غليظه، كاين اللي كتحصل هكا في وسط الدواز. المهم انا غادي نكمل حتى نعمر البيدو ديالي، وما تخافوش واخا تعمروه كاع بزاف حيت هو راه تينقص راكم عارفين. صافي انا غادي نكمل التعمار ديال هذا ديال الكحل، ومن بعد غادي ندوزو باش نشوفوا الخضر. ها انا من بعد ما كملت التعمار ديال البيدو، عمرت البيدو بالزيتون كحل والملحه. صافي سديت عليه كيف كتشوفوا دابا راه ما فيه لا ماء لا والو. من هنا لواحد اليومين 3 ايام تيبدا يبان لكم باللي الزيتون ولا تيطلق الماء ديالو. صافي انا غنخليه هذا حتى من بعد هو كيتعطل شويه في الحلاوه، ما تيحلاش بزاف دغيا، وما تنديروا ليه لا ماء لا والو حيت قلت لكم الملحه هي اللي تتحليه. دابا غادي ندوز معاكم باش نوريكم كيفاش تنوجد هذا الزيتون الخضر. المهم المفرشخ تنشدو تتفرشخوا بحال هكا، وكديروا بيدو بعدا يكون فيه بعدا شويه د الماء، ما ديروش نيشان حتى يكحل. صافي غنفرشخ ونحط نفرشخ تقريبا 2 دقات 3. ها انا هاد الفرشخ تعجبني بزاف، وهذا الفرشخ دغيا مشات الزيتون، وهذا المفرشخ دغيا تيحلى كيف كتشوفوا. صافي انا غادي نكمل هذا نخليه باش نوريكم المشقوق حتى هو كيفاش تندير له. ومن الاحسن تكونوا دايرين شي ليكات، راك تشوفوا كيكحل شويه اليدين. تنضربوا 3 ديال الضربات هكا بحال هكا. وكيف قلت لكم حتى هذا راني درت له الماء، ما نخليوش الزيتون اللحوف نيشان في البيدو ما فيهش الماء باش ما يبداش يكحل لينا. صافي هذا الزيتون اللي مشقوق كيتعطل حتى هو شويه حيت غير مشقوق، اما المفرشخ راه كيدخل له الماء مزيان. صافي انا غادي نكمل هذا الشيء ديالي. بالنسبه كيف قلت لكم الزيتون كحل غادي نخليه تقريبا انا عندك 4 شهور 5 شهور هكا تيكون واجد. احسن تنخليه على خاطرو، ما تنزربش عليه، ما تنكثرلوش الملحه بزاف باش ما يكونش مالح. واخا يكون مالح صافي راه حتى واخا يكون مالح كنغسلوه ملي تيحلى وصافي تذوقوا الزيتونه تلقاوها حلات، تنغسلوه تنديروه نسقطروه في الشبيكه، بعد تنشروه في الشمس كيف قلت لكم في الاول. هذا الخضر المشقوق حتى هو غادي ندير القياس اللي بغيت، المفرشخ كذلك. صافي غادي المفرشخ تقريبا كل يومين تنبدلو الماء باش دغيا يحلى ليا على حسب هكا في وقت البرد فاش يعجبني هكا ناكلو مع الزويته هكا خبيزه وزويته كتعجبني بزاف. اما المشقوق كيعجبني بزاف في المرقه. صافي انا غادي نكمل الزيتون ديالي، وان شاء الله ملي يحلى غادي نعاود نصور معكم فيديو باش نوريكم كيفاش تنشرملو لا هو ولا الكحل. نوريكم بعدا الزيتون الكحل اللي كان ديجا عندي تقريبا هذا 3 سنين ما تيخسر ما تيوقع له والو، تصبروا. ها هو الزيتون اللي قلت لكم، شوفوا هذا دابا تقريبا عندي والله لا جايه وقيله 3 سنين حيت العام اللي فات ما كتبش لي انني نصاوب هذا الكحل. صافي شوفوا كيف كيبقى، راه تيبقى من داكشي. شوفوا الزويته بلديه، هو راه زيت الزيتون هذه اللي هنايا، هاد زيت الزيتون تقدروا تبقاو تبداو ديروها في البيتزا فهكا في المملحات. هانتوما كتشوفوا عندي فيه حتى الحامض مصيه. غادي نقفل معكم الفيديو هنايا، ان شاء الله نعاودوا نتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله مره اخرى. وخليت لكم الراحه وبسلامه عليكم، ونتمنى ان الجوله والدويره اللي درت لكم في مصر تنال الاعجاب ديالكم. يلا خليت لكم الراحه وبسلامه عليكم.